عشان اوريكم اللينك الفيديو دي من قناتنا ميلاد جيمز اللي باش نعملو فيه برشا حاجات مختلفة. دونك اليوم باش نلعبو لعبة صبري. شوفو متنساوش تعملولنا لايك ابونيو وشير وكومنت باش نحب نعملكم لعب. دونك انا تور باش نمشي ناخذ لهنا، نمشي لوين سكيبورد ننزل عليها باش نشريلو ب300 فرانك، لازم نشريلو سكيبورد. وقد ما نحبو نضغطو على الزر هذا. دونك انا توا عندي 7 سكيبورد دونك نستحقو. بون يزي برا نزيدو خاطر فقدنا واحد ها، وربحنا 2000 وربحنا دبوزة. نمشيو ناخذوها، ننزلو على مي وننزلو على اورز وننزلو على كولكت اورز ونريد خطوة نفات. وهاكم قاعدين تشوفوا في السكيبورد اللي هما عاملينها. هذه نجمو نشريوها بلاش دونك اختارها، نجمو نشريوها بزيادة بلاش اختارها. وطبعا نكونوا حاضرين باش نجمو نلعبو. بعد ما ننزلو على هذه نتفرجوا في الفيديو باش نجمو نربحو صندوق، وصندوق يكون فيه مفاجأة. بون نتفرج الفيديو نرجع لكم. دونك وانا قاعده نتفرج الفيديو قلت علاش ما نجربوهاش اللعبه هذيا. عندها 5 نجوم، نتصور اللي هي باهيه. اكتبوا لي في كومنتير كان نحب نجربها لكم. وهكا نكونوا ربحنا الصندوق واللي لقينا في النجمه هذيا. وطبعا نمشيو نلعبو مرة ما نطول عليكم. دونك ننزلو على النجمه هذيا اللي تزيدنا في السرعة كمان. دونك الفيديو ده باش نعلمكم كيفاش تقعدوا وقت برشا وتربحوا في صابواي. يلزمك تركز ديما على صابواي كيفاش يجري، والوقت المناسب انك باش تنقز وباش تعمل على اليمين وعلى اليسار. وقتاش يلزمك تاخذ اللي تجذب الفلوس وقتاش ما يلزمكش تاخذها. كاين جات في طريقة تنجم تاخذها، كما جاتش من غير ما تعب روحك تاخذها. كل شي في موقف. نوريكم البلاصه نتاعو حتى نوصلولها بقى. ويلزمك مش ماهوش لازم عليك برشا عندها. دونك تو باش نخسر برشا مرات على خاطر قاعده نحكي معاكم مش لاهيه باللعبه. باش تشوفوا برشا خساره وتنقولكم الاسباب نتاعها علاش. بون اللي قاعدين تشوفوا في التصويره قاعده تتبدل على الجهه اليمين، راهو هذوكم صحابنا قاعدين يفوتوا فيهم. بون والنجمة هذا اللي انا تو باش ناخذها هذيك كتلام منها 20 وحدة في صندوق فيه سيربريز وكنا اخر. واللي فوق تصاور هذوكم الفلوس اللي انتي جمعتهم، هذيا تطير بها لفوق في السماء، طلع بحوالي في السماء. اوكي بون التو مزينا وصلنا لهاش البلاصة اللي قلت لكم. هذا الصندوق، هذه البلاصة اللي يلزمكم وقتها تاخذوا فيها البلاصة اللي يلزمكم تاخذوا فيها الجاذبية نتاع الفلوس. هي البلاصة اللي يبدا فيها برشا فران وانتي ما تنجمش عندها تفرق ما بيناتهم. البلاصة هذه بالضبط هكا نكون نخدمها باش ننزل يوز مرات على كروم باش تخرج لي سكيبورد نجم نستعملها. وكي نصبر ما يجالي حتى جيت نتلقى سكيبورد. دونك انا نعاود ننزل على خاطر محبش نفسي. باش ما تخسروش، هذا هو السر. يلزمكم تشري برشا سكيبورد باش كي تصدموا تولي عندكم امل اخر انكم باش تنجحوا. دونك انا ولزمكم تشريو برشا مفاتح باش تنجموا كل ما تخسروا تنزلوا على المفتاح وتلعبوا. انا ربحت 3 سكيبورد. بون كي نحبوا نزيدوا 3 ديك نردوها 6 ننزلوا على هذايا
ما خلصت ننزل عليها التدريب. احنا شوفوا انا خليت الفلوس واحد اما هما ولوا لي 427. هذا كل خاطر نجمع الشيء. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. بون ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وشير اهم حاجة وكومنتير. بون قولوا لي انا هو من الشخصيات اللي تحبوني نشريها لكم في سابواي. هذوما هما شخصيات. نعمل لكم نظرة سريعة على شخصيات وقولوا لي انا شخصية تحب نمدلكم ونشريها لكم. معنا الشخصية هذه، معنا الشخصية هذه، باي باي. اشوفكم في فيديو يا